عايز اجيب بتاع زي ده وغالي غالي عليك ده صح. لما قلت لناش يا لولو قول فين يعني المكان الجديد الطلعه الجديده هتبقى فين اي نظام؟ ده انت ليك عندي طلعه طلعتي تاني. انتوا صوتوا اللي حصل؟ لو سمحت انا معيش اسمع موضوع السرقه ده في بيتي تاني. هو ايه اللي حصل يلا؟ ايه اللي مالك يلا قلبك خفيف كده ليه ما تجمد؟ ده انت صعيدي حتى. اللي حصل المره اللي فاتت هو اللي هيحصل المره اللي جايه واهله مجره مش كده ولا ايه؟ طبعا. وراجل الجناين الراجل الجناين اللي جاب لي قلبه سكتيه يا جدع ما قلت لك انه متنيل مات قصدي ما ماتش وعايز القرد كمان. بقول لك يا لولو سيبك منه سيبك منه ده مش فاهم الظروف اللي احنا فيها يا ابني عايزين كتاكيت مغشفرين ارحمنا بقى. قول لي المكنه الجديده فين؟ شوفها صح مين؟ مين؟ بس اثبت لنا اثبت لنا حد معاه حاجه عن السرقات؟ لا. طب ارمي حته الحشيش في الكمانين وخدوا غلاش كوز ميه. استنى يا خالد استنى معيش بطاقه. شوف طيب ليه ما انت قص الفساد؟ اقف هنا. هيا يا باشا افتح اتفضل يا باشا. مساء الفل يا خلود. سلام عليكم يا شباب منورين والله. ايه مالكم؟ جاي اتعرف عليكم مش انت اصحاب طلعت برضه؟ طلع ده ابو نسب. اتفضل يا شباب. ابو نسب حبيب قلبي يا مجود. حبيبي يا لولو اقعد بقى لفف لك سنة. عندكم شاي يا جود؟ مفيش زفت. في مخدرات في حاجه ملفوفه اهي خد امسك. صباح الجمال يا عم. بقول لك يا طول عايز اغير الشقه دي. كل اللي انت عايزه عندي يا خلود. تدفع تلاقي من اقل مستوى لاعلى مستوى. يا جماعه بس هاتوا لنا شقه غير الستايل اللي انتوا عايشين فيه ده. ايه الستايل المعفن ده؟ بتتكلم عادي ده انت؟ ايه قط في ايه يلا؟ في ايه؟ هو مش قصده حاجه يعني وعايز اقول لك انها شقه زباله. طب ما تقول كده. ايه معفن والكلام اللي بيقوله ده؟